ممكن تربح 40 متر مربع وممكن تريب الدار كاملة في ثواني. السلام عليكم، معكم ماني اسامه، مهندس معماري، واليوم غادي نشوفوا كيفاش الناس زادوا طبقه وندموا. والصحاب اللي غير اجيو بنيو عليه، الناس كيغفلوا باللي يقدروا يخسروا دار كامله. بزاف ديال الناس كيكونوا ساكنين في R+1، مسموح ليهم ب R+2، وكيقولوا ما فيها باس يزيدوا طبقه ثانيه. واني السؤال اللي ما كيسولوش: واش البوطويات، la structure اللي عندي قادرين يهزوا ليا طبقه اخرى؟ حيت ما تنساش، التصميم وال plan الحديد اللي بنيتي به في الاول كان مدروس على اساس سفلي وطبقه، ماشي ثلاثة. وإلا فكرتي تزيد، خاصك دراسة تقنية والمهندس يعطيك رأي خبير اللي هو laboratoire. واش خاصك تعزز؟ واش خاصك تدعم دوك les poteaux؟ واش خاصك تزيد تبني اصلا؟ هاد الاسئلة ما يقدر يجاوبك عليهم الا مختبر دراسات. البني خاصو دراسه، خبره وقرار تقني محسوب. هادشي علاش خاصك تعيط laboratoire. هادشي كامل قلتو ليك ماشي باش نصعبوا عليك المأمورية، ولكن باش ما تزيدش تبقى وتهدم كل شيء. فيديو سالا هنا. بغيتي تعرف الحالات الاخرى اللي كنعيطوا فيها laboratoire، commenter labo وغادي توصل ب document شارح كل شيء. ما تنساش دير follow باش يوصلك معلومات بحال هاد.